Ahlan bikum a'izai azizati, soyez les bienvenus dans ce petit cours, je dirais, de préparation pour l'épreuve du français pour le baccalauréat 2019-2020, cette année scolaire. Nous allons préparer votre examen de français, alors installez-vous confortablement. غادي اذا نهيئوا الامتحان ديالنا ديال الفرنسيه الباك 2020. انتم مزيان كونوا مستعدين مرتاحين. قبل ما نبداو ما تنساوش انكم تابوناو، تفعلوا الجرس، وايضا تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش نغنيو النقاش في خلال هاد الفيديوهات التعليميه اللي غاديين نديرو. La première partie se porte donc sur l'organisation. Eh oui, الفعل الجزء الأول غادي يقتصر على التنظيم. Comme vous pouvez et vous devez le savoir, l'épreuve du français, elle dure 2 heures. كتدوم ساعتين والكويفيسيون ديالها ما بين 3 و 4 على حساب الاختصاص ديالك، واش انت علمي أو تقني أو أدبي. Elle est faite donc, cette épreuve de français, de 2 parties. Une première partie, étude de texte. هذا هو الجزء الأول من امتحان الفرنسية، l'étude de texte. على 10 ديال النقط. Oui, sur 10 points, 10 questions. Chaque question, 1 point. Et la deuxième partie donc, la fameuse production écrite. الفعل production écrite اللي مجموعه ديال التلميذات والتلاميذ كيلقاو فيها صعوبه. يتطرح لك موضوع، هذا الموضوع كينقسم الى قسمين، عندك مجموعه ديال الشروط على 5 النقط ومجموعه ديال الشروط اخرى على 5 ديال النقط. Alors, comment faire donc pour avoir une bonne note en épreuve de français lors du baccalauréat? كيفاش ندير باش نحصل على أكبر نقطة ممكنة في الفرنسية؟ Ça se passe avant l'examen d'abord. On va discuter de ce qu'il faut faire avant l'examen. من المفروض أنك قريتي الفرنسية لمدة سنوات طويلة. Oui, normalement من المفروض. Mais واش قريتي لي رومون؟ لي رومون اللي بروغرامي هاد العام غيبقاو لنا 2 رومون. Le dernier jour d'un condamné de Victor Hugo et Antigone de Jean Anouilh. واش قريتيهم؟ الأغلبية ديال التلاميذ سواء مدرسين أو أحرار ما كيقراوش لي رومون. لا والله ما تحلف بالله قريتيهم، تيقناك يا سيدي انت قريتي لي رومون با دو بروبليم، ولكن هناك اخرين ما كيقراوهمش، ولذلك ما بقالناش الوقت باش نقراو لي رومون الان بالنسبه للمترشحين الاحرار، في حين بالنسبه للمترشحين المدرسين مازالنا الوقت تقريبا 1 شهرين ونص من هنا لسبتمبر. Normalement aussi, vous devez connaître les grands genres littéraires, les procédés littéraires, le point de vue, le ton du texte, les figures de style, les registres de la langue, etc. etc. هذا كامل خصك تكون من المفروض عرفتيه وقريتيه من قبل باش يمكن لك تواجه امتحان الفرنسية. Par contre, que faut-il faire le jour de l'examen? Le jour J est là. Que dois-je faire? وصل يوم الامتحان كيخصني نلتزم بمجموعة ديال الشروط باش يمكن لي ننجح في المهمة ديالي اللي هي اجتياز الامتحان سواء الفرنسية أو أمر آخر باش نجتازو في ظروف جيدة. أول حاجة كيخصني نفيق بكري، نعمر التليفون، نعمر المكانة هذيك ديال الفروج القديمة وديرها في شي صينية ديال الكيسان. علاش؟ لأن كنشوفوا المأساة ديال مجموعة ديال التلميذات والتلاميذ اللي كيجيو معطلين ب2 أو 3 ديال الدقائق وما كيقدروش يدخلوا يدوزوا الامتحان، وهنا كتضيع سنة دراسية أو مشوار دراسي كامل ب2 ديال الدقائق لأنك تأخرتي. ثانيا خصني نوصل لمركز الامتحان، أمام مركز الامتحان بالضبط ساعة
قبل الوقت ديال الامتحان. علاش كيخصنا نجيو ساعه قبل؟ لان كاينه الجائحه ديال كورونا، وكاين هناك واحد البروتوكول وقائي غادي يدار حفاظا على الصحه ديال الجميع، وباش يبقى لي الوقت انني ندخل الوقت المناسب، وفي نفس الوقت ما نكونش مستريسي انني غنتاخر او شيء من هذا القبيل. ثالثا خصني ندير كل الوسائل الوقائيه ديالي وانا جاي، بمعنى نجي بوحدي ما نجيش مجموع مع الناس، ندير لابافيت ولا الكمامه، ودائما نحافظ على مسافه الامان. رابعا كيخصني نجيب الحوزه ديالي، لو ماتيريال ديالي، نجيب الادوات ديالي، الاقلام، المسطره، بلونكو، خصوص بلونكو. انا كنركز لكم على القضيه ديال بلونكو. شاكان دوا افوار سون بروبر ماتيريال. علاش؟ لان في اطار عمليه التباعد الاجتماعي ما غيمكنلكش تبادل انت والصديق ديالك بقلم او ببلونكو. ستيلو بلو، ستيلو زرق، جيب جوج ويكونوا خدامين جربتيهم في الدار. Et pour terminer, il faut s'organiser sur votre table d'examen. كيخصني نتنظم. الا كنت يمني كنكتب باليمين، نحط الادوات ديالي والاقلام وكل شيء على اليمين ديالي. الا كنت كنكتب باليسار نحطهم على اليسار ديالي. علاش؟ باش ما نضيعش الوقت. غتقول لي الثانيه او جوج، وي هذاك الثانيه او جوج او ثلاثه الا ضربتيهم في واحد العدد ديال الحركات اللي ممكن تقوم بهم وقت الامتحان غادي يوليو تقريبا دقائق انت في الحاجه لهم باش تدوز الامتحان افضل الظروف. Et on passe en ce moment-là à la deuxième partie face à l'épreuve، في مواجهة ورقة الامتحان. خديت ورقة الامتحان، أول حاجة غادي ندير هو نحسب عدد الأوراق اللي عندي، يكونوا مرقمين ب 1 sur 4 ولا ب 1 sur 5. إذا لقيتي 1 sur 4 سافو خص يكونوا عندك 4 د الأوراق، لقيتي 1 sur 5 خص يكونوا عندك 5 ديال الأوراق. إذا باش ما نضيع حتى شي جزء من الامتحان ديالي. ثاني حاجة نكتب الاسم الكامل ورقم الامتحان، لأن بزاف كينساوه ويقدروا يضيعوا راسهم، لأن هذيك الورقة غادي يمكن تبقى مجهولة. ندوز لصلب الموضوع. Une première lecture doucement، une deuxième lecture، une troisième lecture، وعاد نقرا الأسئلة كاملين وما نجاوبش عليهم، وندير une quatrième lecture، وعاد نبدا كنجاوب على الأسئلة وحده بوحده. ايضا ملي قلت نقرا الاسئله وما نجاوبش عليها غادي نكون قريت ايضا حتى موضوع لا برودكسيون ايكريت، داك لو سوجي غنكون قريته ونخليه، وغادي نمر بطبيعه الحال نجاوب على الاسئله ديالي، ولكن في الداخل ديال التفكير ديالي راه كاين الموضوع، على الاقل عندي فكره على موضوع ديال لا برودكسيون ايكريت. Aussi, il faut savoir gérer le temps. خصني نعرف نوظف ونقسم الوقت ديالي. كما قلنا ان مده الامتحان ديال الفرنسيه ساعتين، وعندي جوج ديال الاجزاء، جزء ديال ليتود دو تكست والجزء الثاني ديال لا برودكسيون ايكريت. اذا ما اختيش وحده تقلب على وحده او على حساب المستوى ديالي، ولكن اللي مزيان هو انني خصني ندير مواتي مواتي، ساعه لهذا الموضوع وساعه لهذا الموضوع، ماشي بطبيعه الحال كامله 60 دقيقه ديال ليتود دو تكست. بمعنى ساعه ليتود دو تكست خصني نخلي منها 10 الى 15 دقيقه الاخيره للمراجعه، وكذلك ديك الساعه ديال لا برودكسيون ايكريت تنخلي 10 الى 15 دقيقه الاخيره للمراجعه، ونستعمل الساعتين ديالي كامله ما نخرج حتى التصوني. دائما في اطار استعمال الوقت خصنا نعرفوا نجيريو لو طون بالنسبه للتلاميذ المترشحين الاحرار اللي بقات لهم غير جوج ديال الاسابيع، ماشي هي لا ميم جيستيون دو طون بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم الامتحان سبتمبر. الاولى عندكم غير جوج الاسابيع، وبالنسبه للمتمدرسين عندكم شهرين ونص تقريبا. اذا كل واحد كيخصو يجيري لو طون دو بريباراسيون على حساب هذا المعطى هذا الاساسي. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون راقت الاعجاب ديالكم. كنوعدكم ان لا بروشين فيديو سامدي بروشان
غتكون اكثر دقه، وغادي ندخلوا في لي ريزومي وغادي ندخلوا في لي بيتيت زاستوس. كما قلت je ne suis pas votre prof de français, je suis votre coach pour passer l'examen. غادي نعطيكم دي بيتيت زاستوس باش تغرينيوتيو لي بيتي بوين بار لا بار سي باش تجيب اكبر نقطه ممكنه. ما تنساوش abonnez-vous, partagez et surtout فعلوا داك الجرس باش يجيكم دائما المعلومات حول لي فيديو. حظ سعيد للجميع.